السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الأنصاري. النهاردة هنكمل مع بعض مفرش النهاردة، ونصيحة مني الخيط يكون رفيع، لأن الخيط أنا عملته إليزا كوتون جولد، وكان إبرة رقم 3، وكان برضو كبير. وخد مني تقريبا هياخد 3 شلات من الخيط. فيا ريت يكون خيط أرفع من كده، وإبرة تكون أرفع برضو عشان يدي المنظر الجميل اللي احنا شايفينه. هنكمل مع بعض فيديو النهاردة ونبدأ نقول بسم الله. كده عملنا السطر بتاعنا وبدأنا هنعمل السطر الجديد، وهي برضو بنفس الطريقة. أنا بطلع 1 2 3 وبشتغل على كل غرزة عمود، بعمل عمود زيادة. تمام، يعني بعمل عمود فوق العمود عمود، مفيش زيادات سوري، إلا في الفراغ اللي هي ال3 سلاسل. بعد ما أخلص العواميد بتاعتي بالشكل ده بعمل 1 2 3 4 5 6 والسلاسل معانا، بعمل واحد زيادة في الايه في السلاسل ال3 دي. تمام، وبعدين بعمل 3 سلاسل، واحد تاني في الناحية التانية. تمام، هي دي الخطوة، بتبقى كل مرة بزود في السلاسل 2 عمود. تمام، وبشتغل فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود. طبعا احنا قلنا قبل كده ان انا طول ما انا بزود سمك الخيط المفرش بيكبر، ولو عملته رفيع المفرش بيصغر. تمام، خلصنا كده. وبعدين الخطوة دي اهي هعمل 2 سلسلة، وباجي هنا بعمل غرزة حشو المرة دي، و2 سلسلة، وبشتغل فوق كل عمود عمود برضو، وبتابع نفس الخطوة بتاعتي وبكررها في الركن دوت. بعمل هنا برضو 2 زيادة في النص، وفوق كل عمود بعمله عمود. هكمل انا لاخر السطر بالشكل ده. بنيجي هنا وخلصنا وبنقفل السطر بتاعنا بمنزلقة بعد 2 سلسلة، 1 2. بنيجي على السلسلة التالتة وبنعمل منزلقة بالشكل ده. بطلع 3 سلاسل، وبمشي برضو زي كل مرة على العواميد، واعمل فوق كل عمود عمود بالشكل ده، فوق كل عمود عمود، وكل عمود عمود، لغاية لما اوصل لأول ركن في الوحدة بتاعتي وفي الغرزة بتاعتي. خلصنا العواميد كلها، وباجي هنا بكمل واعمل عمود في السلاسل، واطلع 3 سلاسل، وفي نفس المكان عمود في السلاسل، واجي هنا اكمل العواميد بتاعتي واعمل عمود. كده بقوا 2 3 4 5 6 7 8. تمام، هاجي على غرزة هنا واطلع 1 2 3 4 5، وباجي اكمل على العواميد وبنفس الطريقة اللي عملت بيها ال8 سلاسل دول. 8 عواميد، 3 سلاسل، 8 عواميد، 1 2 3 4 5 6 7 8 8. برضه بعمل نفس الحكاية وبزود هنا عمود. تمام، والناحيتين هنا عمود والناحية دي عمود، وبكمل بقية العواميد وبقية السطر كله لغاية لما اخلص وارجع لكم تاني. وصلنا للآخر السطر. تمام، وبعدين بدأنا نعمل السطر الجديد، وبرضو بنعمل المنزلقة وبندخل على كل عمود بعد السلاسل 1 2 3. بنعمل فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، لغاية لما نوصل للنص اللي هي عند الزيادات اللي بنعملها كل مرة. والمرة دي هنعمل 9 عمود. مرة فاتت عملنا 8،
المرة دي بتشتغل 9 عمود بلفة. تمام، وصلنا لاخر عمود ودخلنا في السلاسل هنا عملنا عمود. تمام، يبقى احنا عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 سلاسل، ودخلنا هنا وعملنا ال9 سلاسل برضو. تمام، فوق كل عمود عملنا عمود، زودنا عمود واشتغلنا على ال8 عواميد اللي ورا بعض بالشكل ده، عمود بلفة فوق كل عمود، عمود بلفة. بنخلص احنا السطر بتاعنا بالشكل ده. طبعا الجزء اللي في النص اللي هو هنا بنعمله زي كل مرة نعمل سلاسل، مرة نعمل سلسلتين حشو، سلسلتين حشو، سلسلتين. تمام، 2 سلسلة حشو، 2 سلسلة، وبندخل على العواميد بنكمل فوق كل عمود عمود. تمام، يبقى احنا فهمنا الايه الجزء دوت اهو. بنزود العمودين اللي في النص بينهم 3 سلاسل، وبنيجي نعمل 2 سلسلة حشو هنا، 2 سلسلة، لغاية لما نكمل كمان كل الجزء دوت من المفرش. سهل جدا وبسيط ومش مستاهل ان انا اشتغل اكتر من كده فيه، سهل جدا. هنبقى نبدأ نعمل سطرين تاني، يعني دول 9، هنعمل سطر تاني 10 وسطر تاني 11، كل جزء 11، هنا 11 وهنا 11، علشان ما نطولش عليكي في الفيديو. فانا هطلع سطرين تاني وهزود بنفس الطريقة. كل مرة جوه الركن هنا بزود 2 سلسلة، 2 عمود بينهم 3 سلاسل، وفي نفس الوقت هنا بقى 9، اللي جاي 10، اللي جاي 11. تمام، هكمل وهرجع لكم. حبايبي انا وصلت لنهاية السطر، ونهاية السطر هنا عندي 11 عمود في كل ناحية، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام، باجي انا اعمل 2 سلسلة وبقفل السطر بتاعي بمنزلقة بالشكل ده في السلسلة الثالثة. بطلع 1 2 3 وبمشي فوق كل عمود عمود. تمام، والثلاث سطور اللي جايين هعمل فيهم نفس الخطوات من غير اي زيادة. تمام، هنشوف مع بعض. بمشي فوق كل عمود عمود بالشكل ده، فوق كل عمود عمود، يعني بعمل 11 عمود في 3 سطور الجايين. تمام، بعيد بس الغرزة 3 سطور هنا، بعمل العمود دوت اللي هو الاخراني كده، بقوا 11. تمام، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، 3 سلاسل، مفيش اي زيادات في الدور ده، وبدخل على العمود التاني وبعمل عمود 11 عمود برضو. تمام، هكمل بس لغاية هنا. خلصت انا العواميد بتاعتي اهي، هنا 11 وهنا 11 و3 سلاسل، وبعدين دخلت على الغرزة الناحية التانية، عملت 5 1 2 3 4 5 سلسلة، وبدأت اعمل نفس النظام في الغرز بتاعتي. بعمل 11 غرزة، غرزة عمود، بكرر نفس الطريقة الناحية التانية، ال11 هم والثلاث سلاسل هم. تمام اهي. طبعا في زيادات بيبقى عندي في الغرزة، لما بعمل الغرزة التانية بنفس الطريقة وبنفس الترتيب الزيادة هتروح منك الزيادة اللي هي في المفرش، في زيادات وفي تقوسات زي كده، لان انا بزيد كل مرة بزيد، فهصرف الزيادة دي في ان انا بعمل ال3 سطور 3 مرات، بمشي بنفس الطريقة بنفس الخطوات، هي مفيهاش اي زيادة، فده هيظبط معاكي الوسع شوية وهيلم معاكي المفرش. تمام، وهيديكي الشكل اللي انا وريتهولكوا في الصورة الاولانية
عشان تبقوا مركزين معايا ومحدش يحس ان هو كان بيغلط. لا، مش هنغلط، دي زيادات طبيعية، لان انا بزود كل مرة، بزود في كل ركن 2 عمود. فدي زيادات دي ما بتتصرفش خالص. لا، دلوقتي هنصرفها ونعمل من غير زيادات. هنمشي 3 سطور من غير زيادة، 3 سطور بنفس الطريقة دي، بنطلع 2 تاني غير السطر ده. تمام. هكمل انا واعمل ال3 سطور وهاجيلكم تاني علشان ما اطولش عليكم. تمام. كملنا السطر بتاعنا، وزي ما انتوا شايفين طلعنا من غير زيادات، كل عمود عليه عمود لغاية الاخر هنا اهي، وكل عمود عليه عمود، وال11 عمود هم ما زودناش اي حاجة هنا. نيجي في الاخر هنا وبرضو بنعمل نفس الايه الغرزة، وبندخل بمنزلقة وبنعيد شغلنا، وبنطلع 3 سلاسل، وبدخل في العمود الاولاني وبعمل عمود بلفة، وفوق كل عمود عمود. تمام. بمشي بالشكل ده لغاية لما اوصل للركن بتاعي اللي هو هنا. وصلت هنا للركن بتاعي. تمام اهو، 11 برضو سلسلة عمود قصدي، وبعدين 1 2 3، وبدخل هنا في العمود الناحية التانية وبعمل عمود بلفة فوق كل عمود عمود. تمام. همشي كده برضو لغاية الاخر، في اخر الركن هنا لغاية هنا همشي بعمويد. هنا عملت زي ما قلت لكم اهي 11 11 هنا 11 3 سلاسل 11. تمام اهو. وبعدين باجي هنا بعمل 2 سلسلة، وباجي اعمل هنا في النص هنا غرزة حشو في ال5 سلاسل، وبعدين 2 سلسلة تاني، وبدخل اعيد برضو ال11 عمود همشي عليهم بالشكل ده لغاية لما اوصل للنص، وبعمل 3 سلاسل هنا وبكمل ال11 التانيين. يعني بمشي بنفس الخطوة اللي انا عملتها هنا بعملها هنا. تمام. وكمل بقية السطر بنفس الطريقة، وبعمل الفيونكة بتاعتي هنا في النص نفس الكلام هنا اهو، وبكمل السطر كله بالشكل ده. وهرجع لكم برضو عشان نعمل السطر اللي ورا. كده انا عملت سطر بنفس الايه، بنفس الارقام هي، وده تاني سطر، يبقى انا عملت سطرين من غير زيادات. شايفين؟ ادي سطر وادي 2 من غير زيادات. هنا في زيادة لكن هنا ما عملتش زيادة، لا انا كملت هم وهعمل واحد تالت كمان بس اما اخلص السطر بتاعي. تمام. كده انا عملت السطر كله وخلصت، وهبدأ السطر الجديد في اللحظة دي والخطوة دي. في هتبقى زيادة، هنرجع تاني نزود، بنطلع 1 2 3، وبدخل على الغرزة بتاعتي وبعمل فوق كل عمود عمود. تمام. فوق كل عمود عمود. وعشان ما اضيعش وقتكم هوصل لغاية الركن دوت. جيت هنا انا عملت هنا الدور اللي وراه، عملت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 وكل الادوار 1 2 3 ده اهو 11 هنا و11 هنا و11 هنا. بنيجي في الدور الرابع يعني 1 2 3، في الدور الرابع بزود عمود هنا في السلاسل، يبقوا كده بدل 11 يبقى 12. تمام. بطلع 3 سلاسل، بدخل الناحية التانية وبزود عمود برضو، وباجي اكمل الغرزة بتاعتي واطلع فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، واكمل انا الدور بتاعي لغاية هنا. وهنا بعمل 2 سلسلة حشو 2 سلسلة وكمل الدور كله زي كده. تمام. هكمل انا الأضلة العمود. كملت انا السطر بتاعي وهبدأ اعمل الجزء ده من السطر. يعني انا عملت هنا 11 اهو وعملت زيادة 12، وبعدين جيت عملت 2 سلسلة 2 سلسلة حشو و2 سلسلة، وببدأ اعمل العواميد بتاعتي زي الركن التاني، فوق كل عمود بعمل عمود. تمام. لغاية لما اوصل للاخر. الفيديو اللي فوت بايظ امسحيه.
هطلع 3 سلاسل، 1 2 3، وهمشي على كل عمود اعمل عمود بلفة. تمام، فوق كل عمود عمود بلفة لغاية لما اوصل للركن دوت هنا اللي هي بين الاتنين دول. هوصل لهنا وهرجع لكم تاني. الدور بتاعنا الدور رقم 20، واحنا عملنا 3 ادوار بنفس الايه، بنفس الرقم، يعني من اول هنا 1 2 3 كل مرة 11 عمود بلفة. المرة دي في الدور الرابع من الترتيب 1 2 3، في الدور الرابع ده بزود هنا عمود بلفة، وبعدين 3 سلاسل وفي نفس المكان بس الناحية التانية بعمل عمود بلفة تاني، وبشتغل فوق كل عمود عمود بالشكل ده لغاية لما اوصل كده. انا وصلت برضو للسطر الاخير معايا. تمام، السطر بتاعنا رقم نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. هندخل على السطر 21 والسطر ده هيبقى ثابت. تمام، زي السطر دوت. بصوا 1 2 3 ثابتين، زودنا هنا في النص هنطلع هنا ونعمل 3 سلسلة، وبنمشي على العواميد فوق كل عمود عمود، دي مفيهاش اي زيادة. السطر ده زي التلات اسطر اللي فاتوا اللي قبل اللي فات، يعني اللي من تحت دول اللي هو تقريبا 18 و19 و16 دول ثابتين ما زودناش فيهم حاجة. ده كمان هنشتغل عليه فوق كل عمود عمود ومش هنزود اي حاجة. تمام، هنشتغل بالشكل ده فوق كل عمود عمود، وبنيجي على اخر عمودين بنشتغل بالشكل ده فوق العمود عمود لغاية ما نوصل ل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وقفنا كده 12. هنعمل 3 سلاسل وبنيجي الناحية التانية بشتغل فوق كل عمود عمود. تمام، فوق كل عمود عمود. هكمل انا لغاية لما اوصل للجزء ده. هنبدأ نيجي هنا ونعمل 5 سلاسل، 3 4 5، فهنكمل وندخل في العمود اللي ورا. تمام، بعد 5 سلاسل وبعمل فوق كل عمود عمود. تمام، بمشي بالطريقة ديت والرقم ثابت على كل عواميد، مش بعمل زيادة خالص. وهنا طبعا الدور على 5 سلاسل مش 2 حشو 2، فبعمل بالطريقة ديت كل السطر معايا، وبرجع لكم عشان نشوف الشكل النهائي للسطر بتاعنا ونبدأ السطر الجديد.